السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تبارك الله عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ كنتمنى انكم تكونوا كاملين في صحة جيدة. معكم زايلاشي في الغربة، كنرحب بكم بزاف في القناة ديالي. بالنسبة للناس اللي مشاركين معايا قدام كنشكرهم بزاف على المساندة ديالهم والمساهمة ديالهم في القناة ديال زايلاشي في الغربة. الناس اللي دخلوا عندي جداد كما العادة كنطلب منهم انهم يتسجلوا معايا ويديروا لايك باش هاد القناة هادي تمشي للقدام. إذن الموضوع ديالنا ديال اليوم هي بعض الإجراءات اللي اتفقوا عليها البيسوي و بوديموس. هي بعض الإجراءات اللي خصها تتخذ بعين الاعتبار، لأنها هي إجراءات الحقيقة كتافيكتينا حتى حنا المهاجرين ماشي الإسبان. أوكي، إذن غادي ندخلوا في الموضوع. إذا أخوتي غادي ندوزو الإجراءات اللي أثارت انتباهي لواحد الدرجة في الحقيقة ما تصورش. غادي ندوزو الإجراء الأول اللي اتفقوا عليه البيسوي و بوديموس، هو الإجراء ديال سوبيدا ديل سالاريو مينيمو hasta el 60% del salario 60% del salario medio. أوكي، يعني ارتفاع ديال الحد الادنى للاجور. يعني عملوا هنا اونوس 1200 euros al mes، يعني واحد 1200 اورو في الشهر. يعني ارتفاع الحد الادنى للاجور، يعني الحد الادنى ديال الاجور هو 1200 اورو للشهر. يعني هذا واحد الاجراء رائع، اجراء ولا قانوني اذا بغيتي تقول، لان تفاهموا عليه 100% ان شاء الله غادي يصدقوا عليه. هذا الاجراء الاول اللي اتفقوا عليه بوديموس او البيسوي. غادي ندوزو الاجراء الثاني اخوتي. الإجراء الثاني هو derogación de la reforma laboral aprobada por el PP en 2012. إذن شنو هو هاد derogación ديال الريفورما؟ بحال إذا بغيتي تقول طيحوا واحد القانون اللي خرجوا البيبي في 2012. شنو كان كيقول ديك البيبي؟ وديجا أنا كنت هضرت عليه في واحد الفيديو. هذاك القانون كيقول فيه بأن الإنسان واخا يكون عنده شهادة طبية يجريو عليه، بمعنى أن أي واحد اي ترابخادور او لا اي خدام او لا مستخدم اذا بغيتي تقول بالعربيه كيغيب مثلا كيغيب على الخدمه، ولكن عنده واحد الموتيف علاش كيغيب، يعني عنده واحد السبب علاش كيغيب، هو انه مثلا مريض ولا اي عذر. ولكن الشركه تقدر تجري عليك بالحكم الابسنتيزمو. ابسنتيزمو هو الغياب، يعني الغياب المتتالي. يعني انت بحال اللي كتغيب مثلا كل مره كتغيب تقدر الشركه تجري عليك واخا عندك شهاده طبيه. اذا هما زولوا ديك القانون، يعني طيحوا ديك القانون اللي كان خرجوا البيبي. وكما كتعرفوا البيبي راه عليه عنده نفس التفكير ديال البوكس، وهو كيدافع بزاف. ولكن هو البيبي كيدافع بزاف على الناس اللي عندهم الفلوس اذا بغيتي تقول، الناس الاثرياء. هو دائما كيدافع عليهم، على الناس اللي عندهم الشركات، الناس اللي عندهم الفلوس، دائما البيبي كيجري عليهم. اذا هذا القانون هذا حتى هو اجراء كذلك غادي يطيحوه ان شاء الله يا ربي، وداخل ضمن الاجراءات اللي صدقوا عليها البيبي او باردون سمحوا لي البيسوي او بوديموس. دابا خوتي غادي ندوزو للاجراء الثالث. هما كاع الاجراءات هنايا عندنا. رانا خوتي كنشوف هاد الاجراءات لان تبارك الله واحد الاجراءات اللي اثارت بزاف الانتباه ديالي. كاين بزاف اخوتي ديال الاجراءات، ولكن انا نحاول ما غنقولهمش كاملين، غادي نحاول نشوف غير الاجراءات اللي كتهمنا حنايا كمهاجرين، لان كما هما كيهمهم حتى الاسبان، لان كما كتعرفوا بان المهاجرين والاسبان عندنا نفس الحقوق. يعني ما كاين مشكل، لا اللي عنده الجنسيه لا اللي ما عندوش الجنسيه، عندنا نفس الحقوق. وبالنسبه للناس كذلك اللي ما عندهمش الورقه عندهم الحقوق في الطب، يعني يقدروا يمشيو للطبيب باطل. هذاك امتياز اخر اللي عند الناس اللي بالورق. ولكن بالنسبه دابا في هذه الحاله حنا كنهضروا على الناس اللي عندهم الورق والاسبان، والناس المهاجرين كذلك اللي عندهم الجنسيه ولكن كيبقاو دائما من اصل غير اسباني، لانهم دائما كيقولوا مثلا هذاك الانسان ذو الجنسيه ولكن من اصل مغربي ولا من اصل جزائري ولا من اصل دوله اخرى. اوكي، اذا غادي نتابعوا الموضوع ديالنا ديال اليوم، وهما الاجراءات اللي اتفقوا عليها البيسوي او بوديموس. غادي ندوزو الاجراء اخر اخوتي، هو كيقول لك هذا اجراء كذلك اللي تار الانتباه ديالي اخوتي، ليميتار لا سوبيداس ابوسيفاس دي لوس alquileres
un plan de vivienda sostenible perdón تسمحوا لي. هنا ليميتير لا سويداس ابوسيه ديال الاركيليريس. هنا غادي يحددوا، غادي يخرجوا واحد القانون يحددوا هما واحد المعيار، واحد مثلا واحد الاثمنه اللي تكون متوافقه مثلا مع الواقع، لان بزاف دابا ولينا كنشوفوا واحد الاثمنه ديال الكرا اللي خياليه كتجبر الانسان. دابا الاغلبيه ولاو كيكريو في النهار بحال اللي كتكري الاوتيل، ولكن هما غادي الدوله غادي تدخل وغادي تحط واحد القانون باش ليميتار، يعني تحدد ديك لا سوبيداس ابوسيباس، يعني ديك الزيادات الخياليه دا بغيتي تقول ديال الكراء. هذا حتى هو اجراء اخر في الحقيقه اللي زعما اثار الانتباه ديالي خوتي، ويقدر يهمكم ويهم بزاف ديال المهاجرين، لان بزاف ديال الناس كذلك كتقلب على الكرا. ولكن المشكل العويص هذه الساعه هذه هو الغلاء والغلاء في الاثمنه ديال الكرا. اوكي، اذا اخوتي غادي ندوزو لاجراء اخر، لان كاينه تبارك الله هما كاينه بزاف ديال الاجراءات كما قلت لكم، ولكن كاينه اخوتي شويه ديال الاجراءات اللي اثارت الانتباه ديالي. تابعوا معي خوتي. كنشكركم بزاف على المسانده ديال القناه الزيلاشي في الغربه. اذا اخوتي غادي نتابعوا الاجراءات اللي ثارت انتباه ديالي. اجراء اخر غادي ندوزو لهاد الساعه هذه هو una ley de muerte digna y otra de eutanasia. اذا في هذا القانون هذا الحقيقه انا ما متفقش مع هذا القانون هذا، ولكن هذا القانون اخوتي اثار الانتباه ديالي، لان بزاف ديال الناس ما عارفينش بان هذا القانون راه في اسبانيا دابا بوديموس البي سي او راه خداوه كاجراء، ولكن غادي يدخلوه كقانون una ley de muerte digna y otra de eutanasia. للناس اللي ما عارفينش شنو هو ley de muerte digna y otra de eutanasia، هو ان اي واحد مثلا كما كتعرفوا كاين الدول اللي ديجا كيطبق فيها هذا القانون ديال الاوتاناسيا ولا المرتدين، يعني واحد الانسان اللي بغى يموت الدوله كتخول له اولا كتعاونو انه يموت. يعني بحال اذا بغيتي كيبغي يموت مثلا، كاينه بزاف ديال الناس اللي مرض الله يحسن العون مرضين بالامراض خطيره وكيكونوا في ديك في الاواخر ديال اللحظات ديال الموت مثلا كيكونوا تيرميناليس، لان كيكون ديجا المرض مثلا مشى في الجسم كامل. اخوتي الله يحفظنا ويحفظكم من الامراض بحال هيدا. اذا الدوله هنايا غادي تخرج واحد القانون ان اي واحد اللي كيكون مثلا فيه ديك الامراض ولا هذه عنده الحق انه يلتجئ لهاد المرتدين ولا اوتاناسيا اللي كتسمى بانه يقدر يموت، عنده الحق في الموت. باللغه العربيه خوتي ما عرفتي شنو كيقولوا له، ولكن هو الموت الكريم اذا بغيتي تقول، ما عرفتش بالنسبه لهم مرتدين. اوكي، اذا غادي ندوزو خوتي الاجراء اخر اللي ثار الانتباه ديالي هو garantizar los tratamientos de reproducción asistida a todas las mujeres en la sanidad pública. هذا خوتي واحد الاجراء خطير، هذا واحد الاجراء رائع. بزاف د الناس ما كيعرفوش، ولكن هذا كيخص بزاف النساء اخوتي. النساء كيهمهم هذا الامر هذا. كيقول garantizar los tratamientos de reproducción asistida. الناس اللي عندها داكشي ديال الولاده، بزاف ديال النساء مثلا ما عندهمش الله يحفظ مساكن الله يحسن العون، بزاف ديال النساء ما كيقدروش يولدوا هذه، وهما كيعاونوهم بديك الولاده مثلا كتكون ديك المساعده ديال الولاده. هنايا هنا غارانتيسا لا تراتامينتوس. هنا اخوتي هاد الدوله راه خطيره، الدوله اسبانيا الدوله زعما في هادشي ديال الصحه ما يقد عليها حتى شي واحد، وكتغارانتيسي وكتعطي ديك الشيء باطل. هنا كتقول غارانتيسا لا تراتامينتو دي ريبرودكسيون اسيستيدا ا تودا لا موخيريس لا سانيدا بوبليكا. يعني في الصحه العموميه كتضمن واحد الدواء، كتضمن الدواء والداوي ديك الريبرودكسيون اسيستيدا. يعني النساء اللي باغيين يولدوا كيمشيو يعملوا ديك الشيء ديال الريبرودكسيون اسيستيدا، زعما كيعاونوهم على انهم يحبالوا. اذا بغيتي تقول باللغه الدارجه باللغه العربيه كيعاونوهم باش يحبالوا اخوتي. هنا الدوله كتغارانتي صار كتضمن هاد النساء هادو. هذا خوتي هذا واحد القانون زعما عجيب. بزاف الناس ما عارفينش بان هاد القانون كاينه، لان هذا الاجراء هو اجراءات اللي اتفقوا عليها البي اس او بوديموس، ولكن صافي اجراء غادي يولي قانون وان شاء الله غادي يوافقوا عليه، لان بزاف ديال النساء كيحتاجوه الحقيقه الله، لا من المهاجرين لا من الاسبان. وكنشوفوا واحد الاجراء رائع اخوتي، زعما واحد الاجراء رائع واثار الانتباه ديالي حتى هو. من بين هاد الاجراءات اللي حكيت لكم دابا من بين الاجراءات اللي اثار الانتباه ديالي اخوتي.
اذا غادي ندوزو الاجراء اخر اخوتي باش الناس اللي ما عارفينش يحاولوا يعرفوا شنو واقع في هاد الاجراءات ديال بيسوي بوديموس. زعما الحق الله تلاقاو وكيخرجوا شي قوانين زعما عجيبه اخوتي. بالنسبه للقانون ديال الهجره ما عملوا حتى شي قانون. بالنسبه للناس اللي كيهمهم قانون الهجره ما عملوا حتى شي قانون ديال الهجره في هاد الساعه. ما كاين حتى شي تغيير، ما كاين حتى شي تبديل اخوتي. غادي نشوفوا القانون ولا الاجراء الاخر خوتي. مهم عاملين بالنسبه للناس اللي عاملين اخوتي بالنسبه للناس اللي كيربحوا اكثر من 130,000 الاورو عاملين لهم يزيدوا لهم الضرائب، والناس اللي كيربحوا اكثر من 300,000 الاورو غادي يزيدوا لهم الدوبلي ديال الضرائب. اذا حنا في هاد المنحه اولا في هاد النقطه هذه حنا ما كيهمناش الامر، لان المخير فينا ما كيوصلش 130,000 الاورو في العام. اذا هذا بارمي الاجراءات اللي نقص عليها في الحقيقه. انا شفت الاجراءات اللي كتهمنا، والاجراءات اللي كتهمنا اخوتي غادي نعاود لكم بواحد السرعه زعما الحق الله اللي كنشوفها رائعه. هنايا عندك ديك الروغار ديال القانون اللي عملوا البي بي في 2012. هذاك خطير ديك القانون ديال الروغار لا ريفورما لابورال ابروفادا بور البي بي في 2012. هذا واحد القانون اللي خطير اخوتي والله العظيم ما عجيب. سوبيدا سالاريو مينيمو hasta el 60% del salario medio، يعني زادوا 1200 اورو في الشهر اخوتي الحد الادنى للاجور. خطير هذا الاجراء هذا. بالنسبه ليميتار لا سوبيداس ابوسيفاس ديال لوس الكيليريس، هنا يحددوا الارتفاع ديال الاثمنه ديال الكراءات. هما غادي يبقاو يعملوا واحد التحديد، يعني غادي يعملوا شي اجراء او يعملوا شي قانون باش يحددوا الثمن ديال الكراء في اي منطقه، يعني البلديه ولا الكومونيداد اوتونوما هما غادي يحددوا الاثمنه. كنشوفوا هذا واحد الاجراء اخوتي رائع. عافاكم الناس اللي كيدخلوا عندي جداد، عافاكم عندي قناه صغيره، حاولوا تشاركوا معايا. كنهضر مع الناس جداد اللي كيدخلوا، مرحبا بكم وكنشكركم بزاف على المتابعه ديالي. لا من الناس القدام اللي كنشكرهم بزاف من القلب ديالي اللي كيساندوا زيلاشي في الغربه، والناس اللي كيدخلوا جداد عافاكم. ديروا التسجيل عافاكم وعملوا لايك باش هاد القناه هذه ديال زيلاشي في الغربه تمشي للقدام. اذا وما تنساوش عافاك الجرس مو امبورطانتي، ضروري الجرس باش يوصل لكم الجديد، لان بزاف الناس كيوسخوا الجرس وما كيوصلهمش الجديد ديال زيلاشي في الغربه. اذا غادي نتابعوا الاجراءات. قلت لكم من اهم الاجراءات راه عاودت لكم بواحد السرعه اللي زعما خطيره اللي عجبوني بزاف الحقيقه. زول منا ديك اللي دي مورتا ديكنا اللي هي الاجراء اللي في الحقيقه ما تخليش الراس ديالي بزاف، ولكن المهم كل دوله حره في القوانين ديالها وتعمل اللي بغات. انا ما كنحترم كاع القوانين وهذه كنحترموهم الحق الله، وما حرين يعملوا اللي بغاو خوتي. حنا كنانتغراو، حنا كنتانتغراو في الدوله، ما عندنا مشكل. خوتي غادي نزيد نشوف. شفت حيت قبيلتي شفت كذلك شفت واحد الاجراء كذلك اللي اثار الانتباه ديالي اخوتي، هو ديك الاستراتيجيه انه هذا ما كيهمناش بزاف. اذا هذا الشيء اللي لا هذا سمحوا لي اخوتي. اذا هادو الاجراءات اللي في الحقيقه، لان الباقي شفت واحد الاجراء هنا ولكن ماشي حتى عاملين على الالعاب بالنسبه للمحلات ديال الخويغوش وهذه يولي يعملوا لهم فحال الطباكو فحال الكارو، يعني غادي يطبقوا عليهم شي اجراءات وهذه فحال الكارو. هادشي اللي عاملين هنا. ورخينتي لو خويغوش انكلويدا سو بوبليسيداد اي ابويستاش دي فورما سيميلير على ديال الطباكو، يعني هادو ديال المحلات ديال الالعاب. حنا ما كتهمناش بزاف هاد القضيه. وهادشي اللي كاين اخوتي، هادشي اللي كاين. هاد الاجراءات اللي غادي تدخل كقوانين، هي اجراءات اتفقوا عليها ديجا، ولكن غادي تدخل كقوانين ان شاء الله وما غاديش يتعطلوا. اذا اخوتي كما كتلاحظوا معايا اجراءات هائله غادي وافقوا عليها ديجا بوديموس والبيسوي، زعما من جوج ديال الاحزاب اللي الحمد لله يا ربي هما من جوج الاحزاب اللي كيبغيو المهاجرين بزاف. والله الا ما كيبغيو المهاجرين بزاف. وزول عليك هادوك ديال المعارضه اللي دابا هما كاينه سيودادانوس وكاينه البي بي وكاينه بوكس اللي الاغلبيه صوتوا على بوكس، ولكن والو مع الاخر انتم شفتوا ما داروا حتى شي حاجه. وهذا الشيء اللي كاين في هذه الساعه.
الناس اللي عنده شي سؤال ولا شي حاجه في هذه القضيه يقدر يسالني، ما كاين مشكل. ولا ما عرفش شي سؤال مثلا قرا شي اجراء من هذه الاجراءات يمكن يشوف في الانترنت وما فهمش مزيان، يقدر يسولني نجاوب عليه، لان قريت انا كاع الاجراءات اللي عملوه هما كاينه شي وقيله اذا ما كذبتش كاينه شي 30 اجراء، ولكن في هذه الساعه انا قلت لكم شي 5 ولا 6 الاجراءات اللي هي اثارت الانتباه ديالي في الحقيقه وكتهمنا بزاف حنا كمهاجرين، لان الموضوع ديالنا دائما كيكون هو المهاجرين اولا، ومن بعد نشوفوا الاجراءات اخرى اللي كتهم المجتمع. بصفه الجميع المشاركين معايا والاصدقاء والاحباء والاعزاء اللي متبعيني في القناه، كنتمنى لهم الصحه والعافيه، لان هي اول حاجه وهي الموتور ديال الحياه، هي موتور ديال الحياه، هي الصحه والعافيه. كنتمنى لكم في الدرجه الثانيه رضا الوالدين، لان هو كذلك من الموتور ديال الحياه. يكذب عليك الكذاب اذا ما كاينش رضا الوالدين فحال اللي ما كايناش الصحه، والو. عندك الصحه ورضا الوالدين كيمشيو بواحد الوتيره، ما عندكش رضا الوالدين ما صالحه والو الصحه، لانك تمشي للتهلكه. اذا كنتمنى الاخوات ديالي وكنتمنى الاحباء كما قلت لكم والاعزاء، كنتمنى لهم الصحه والعافيه ورضا الوالدين. ومن بعد اللي بغى يجي جاو الفلوس، هما هذوك ما جاوش الحمد لله يا ربي، الصحه كاينه ورضا الوالدين كاينه. اذا كنشكركم بزاف خوتي على المشاركه ديالكم الدائمه والمسانده ديالكم للقناه ديال زايلاشي في الغربه. نتشوفوا ان شاء الله في الفيديو القادم ان شاء الله. تبارك الله عليكم، كنشكركم بزاف، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.